هذه ما عندي، ما نخدم غير الاصبار، نخدم غير القصبر وصايب الكرافس، ما عندي هذا، ما هذه اللي ما عنديش. ما تقول وقت عندي 700 تاع كبار كبار، ما عنديش اللي يعاوني بحال ولد كبير ولا عندي ولد معوق من واحد مسكين. حنمشي غير نمشي stop stop برك طاير في الطاكسيات، في النقل، في الوسط stop. طيب هذا حنشريها منها، نشريها على واحد منها، نشريها ونعاود. هذا ما نخدم القطبر الكرافت ما عندنا والسلق اللي صبت، هذا اللي حرفت، حاجة اخرى ما نخدمهاش. ها في رمضان اللي نصورها نديها صوالح، نديها هذه اللي كي الصوالح اللي نصورهم نديهم خضرة، نديها كرافس مع عاد نديها باه نتقوت وصي. عندي زوج اولاد، عندي زوج، واحد زايد، واحد في 2004 وواحد في 2007، هادو زوج، واحد متوحد وواحد عاد سنة يدخل يربح الباك. هذا اللي عاد نخدم عليهم، نخدم عليهم. هذا دائما في رمضان كيما هاك نتبع الاسواق نقل نجيب القوت كيما هاك نتبع. هذا اللي حاط نتعب شوية، مانيش طايق يعني، ما صبتش اللي يعاوني برك، ما صبتش عليها وين والله ما خاطر كي تقعد لي نبيعها براس مالها، كي تبقى لك ما نطلقها براس مالها، وكي يكون السوق هكذا نصور ذاك عالب ذاك مكتوب اللي كتبارك، نشري ب 50 ونعاود ب 500 دور ونعاود ب 4000. هذا فيها الفاياج، فيها القمرق. اليوم حسبوا لي القمرق ب 20000، كنت نخلص 10000، اليوم قالوا لي خلص 20. الله يقاوينا برك، الله يجعل البركة ويقاوينا وصاي هذا.